أبشركم، اليوم أنا تزوجت، تمام؟ رحت عقدت، وبعد كم يوم عقد المحكمة، okay؟ الكل يبارك لي، الكل يبارك لي، تمام؟ الما يبارك. حاليا الشعب العراقي لابسين صيفي ومنينا متغطى ببطانيه وياكلون موطه ويسبحون بماي حار. الله وكيلكم شعب طابق عنده الحار على البارد. راحت وولت ذيك الطائفية، وش حالات الشيعية؟ من ياخذ له سنية. الله. مامي. هي بيتك. مامي، يو هذا يمه هنا. شباب، بنات، أبشركم، طلعت حامل. راح سويت تحليل، بس أنا بشهر الخامس وما أدري بنفسي. I love. وهاي سيارة ابويا، وانا افتخر بابويا، طولها 18 متر على عناد مضغوطين. اول تالي تمسحيها. غير انا ما امشي. معقوله؟ امشي الاكسبلور. خل ارجع اشوف. حتى من الصبح خليته فلر، ولك هايدين ربع كيلو مال زنود الست. عرفتك انت ابو المولده. يا ولد، وين رايحين؟ البيت. ايش بيه البيت؟ هذا حساب اخويا وانا افتخر باخويا، عمره 15 سنة على عناد مضغوط. لا تنضغط حبيبي، ودي اضغطك بزيادة على عناد مضغوطي. راح اكسر هاي الدبشية، اذا طلعت حمراء تنطيني like، اذا طلعت بيضاء اتفل بوجهي. لا لا. كيفي؟ يعني شنو؟ يعني شلونك؟ What's your name؟ انا اسمي دنيا. ما مش دنيا. حلو حلو، بالانجليزي قويتي. إيه. Where are you from؟ From يعني وين اعيش؟ ايه. I live in كربلاء. اويلي، يا بطوها like واعجاب.